شهادة الشاهد وضاح إسماعيل خليل، عمره 54 سنة، مهنته محامي ومحجوز حالياً منذ 2 و3 أشهر، يسكن بغداد القادسية، محل 604 زقاق 6 دار 21. تاريخ الإدلاء بالشهادة في 23 من شهر تشرين الأول 2005. شهد محلفا ما يسمع. المايك مفتوح. مايكهم يسمعون. شهد محلفا ما يلي بعد أن أفهم بأنه أمام محكمة الجنايات الأولى في المحكمة الجنائية العراقية العليا. تسمعون؟ لا قرابة ولا عداوة لي مع المتهمين، وأعرف من بينهم كل من صدام حسين وبرزان إبراهيم وطه ياسين رمضان وعواد حمد البندر وعبد الله المشايخي. ولا أعرف المتهمين الآخرين كل من مزهر عبد الله وعلي دايه ومحمد عزاوي. بتاريخ الحادث 8/7/1982 كنت مديراً للتحقيق والتحري في جهاز المخابرات الذي كان يرأسه المتهم برزان آنذاك، وقد أخبرني بتعرض موكب المتهم صدام حسين إلى إطلاق نار في منطقة دجيل أثناء زيارته إلى هناك، وتوجهت إلى الدجيل بصحبة عدد من المدراء في الجهاز المذكور، ومن بينهم علي محمود وحسين محسن ومحمد سبعاوي ومانع عبد الرشيد. حيث وصلنا الفرقة الحزبية هناك، وكان المسؤول الحزبي هو أحمد إبراهيم المعروف بأبو نبيل. وقد بدأت التحقيقات في الحادث، حيث ذهبت إلى الموقع وكان قريبا من المحكمة في الدجيل، وهو عبارة عن حائط من الطين، وباعتقادي أن الأشخاص الذين أطلقوا النار من وراء الحائط يتراوح عددهم من 7 إلى 12 شخصا. استنتجت ذلك من خلال الآثار التي تركها مخازن بنادقهم على الحائط الذي كان بعلو معين، بحيث يفترض بالشخص أن يرفع رأسه واقفا من خلفه ليتمكن من رؤية ما وراء الحائط. ولدى ذهابي شاهدت أن قوات حكومية أخرى من الجيش والحزب والطوارئ، والتي يقدر عدد كل فرقة منها ما بين 100 و150 شخصا، موجودة في الدجيل مع لواء من الحرس الجمهوري. قوات خاصة، وشملت فرق الطوارئ، الأمن والاستخبارات والجهاز الحزبي. وبعد فترة من وصولي وفي نفس يوم الحادث، حضر المتهم برزان إلى مقر الفرقة الحزبية، ومعه وزير الداخلية الأسبق سعدون شاكر، الذي كان دوره مجرد الحضور حيث كان ساكتا. وتلقت القوات الموجودة هناك الأوامر من المتهم برزان، وبعد تلقي المعلومات في المدينة، وبدأت بالقبض على المواطنين من دون الحصر على مذهب معين، لأن من بين الذين ألقي القبض عليهم عدد كبير من عشيرة الخزرج وهم من السنة، وكذلك شملت أفراد من الشيعة. وكان المقبوض عليهم من مختلف الأعمار والأجناس وعوائل كاملة بأطفالها ونسائها وشيوخها وشبابها. وكان من بين المعتقلين عدد من الهاربين من القوات المسلحة، ولكن لا أعلم بهويات أي من هؤلاء ولا بهويات العوائل تحديدا، سوى أن عدد المقبوض عليهم في المدينة كان يناهز 400 شخص. قد تم توقيفهم واحتجازهم في مقر الحزب والأمن في الدجيل، حيث لم يكن لجهاز المخابرات مقر هناك. وعلمت في هذه
الأثناء بأنه وقبل وصولي قتل بعض الأشخاص من أهل الدجيل ما بين شخص واحد إلى 3 داخل البساتين. أحدهم كان خزرجي أجهل اسمه واسم الآخرين، وقد قتلوا كما سمعت من قبل أفراد الحماية الموجودين مع الموكب بعد حادث إطلاق النار على الموكب. وتم نقل المحجوزين إلى حاكمية المخابرات في بغداد بسيارات من نوع مرسيدس عائدة لجهاز المخابرات ذات 50 راكب. وكان ذلك في اليوم الثاني من الحادث، وأنا بدوري قدمت تقريرا إلى المتهم برزان بينت فيه التفاصيل الأولية للحادث ومعلومات عن أهالي الدجيل، وهو بدوره وقعه وسلمه لي، وأنا سلمته إلى المرحوم حسين كامل الذي قدم إلى الدجيل في اليوم الثاني، وكان مرافقا شخصيا لصدام حسين آنذاك. وقد جرت التحقيقات مع المحجوزين في الحاكمية من قبل ضباطنا كل من فيصل شاهين وحكمة عبد الوهاب وكامل حسين وجبار شهاب وداود سالم أو سليم وأياد هادي، وكان قاضي التحقيق صادق سالم. ودوري هو الإشراف على الضباط المذكورين، كما كنت ألتقي بالموقوفين أثناء تفتيشي للموقف. وفي اليوم الثاني من الحادث تم نقل العوائل وهم من المدنيين وفلاحين وغيرهم، وذلك إلى القواطع المخصصة لنا في سجن أبي غريب. وفي شهر كانون الثاني لعام 1983 طالبني المتهم برزان، وهو ما يزال رئيس جهاز المخابرات المنحل، بنقل هؤلاء المحتجزين إلى محافظة المثنى، وفعلا تم استلامهم من قبل أفراد دائرة الأمن في المثنى، ولا أعرف ماذا جرى لهم بعد ذلك. وبقيت أنا بمنصب مدير التحقيقات لغاية شهر كانون الثاني عام 1984. وأثناء فترة احتجاز هؤلاء تم نقلي من الحاكمية إلى أمن المخابرات، وذلك بأمر من الرئيس الجديد فاضل البراك، والذي كنت على علاقة سيئة معه. وقد تم توقيفي في الشهر الرابع من عام 1984، وبعدها وفي شهر تموز حكم علي بالسجن لمدة 27 سنة ونصف. وحول دور المتهمين الآخرين في الجريمة كل من مزهر عبد الله وعلي دايه ومحمد عزاوي فلا أعرف شيئا عنهم، وإذا كانوا في الفرقة الحزبية فلا أعرف دورهم، لأني لم أكن أعرفهم بالوجه، كما لم يكن للمتهم عواد البندر حضورا معنا في التحقيقات، ولم أسمع شيئا مباشرا من المتهم صدام حسين، ولكن كنت أعرف المتهم عبد الله المشايخي، وكان من منتسبي الجمعيات الفلاحية آنذاك، ولم أشاهد أي دور سلبي أو مشاهد